السلام عليكم زملائنا الكرام، مرحبا بكم مجددا عند اواني المرجاني. الجديد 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 وهرس دق دق دائما وابدا. وكاين عندنا في هذا الاسبوع، نهاية الاسبوع، كاين الجديد والاثمنه الخيالية كيف العادة. مرحبا بالجميع، خلوكم معنا كملوا الفيديو حتى الاخر، راه كاين الجديد والاثمنه الرائعة، فمرحبا بالجميع. مرحبا بكم زملائنا الكرام. الجديد يا سيادنا، هاد ال plancha اللي كانت سالت لنا عادت اليكم من جديد، 70 سنتيم. الثمن دائما خيالي بالنسبة للحرشه، المسمان، البغرير، وكذلك ممكن تشوي فيها اي حاجة ممكن تخدمها. top ديال la qualité. شد لي يا سيدي هنا 2000 واط، brand européen، brand ممتاز، شلايزر، الاصل ديالها الماني، والثمن الخيال 500 درهم فقط. غتهنيك وغتريحك لالا. هذا الجديد الاول. ودائما مع جديد اواني المرجاني جبنا لكم هذا الفورنو. هذا كي بحال اش كتسموه، هذا مرخم على شكل رخامه، على شكل مرخم يعني مجلج، عفوا هذا مزلج. الثمن ديالو جد ممتاز على 4، العافية ديالو الزرقاء بالغطايه ديالو، ماركة جد جد ممتازة. الثمن ديالو راه ديري فيه ال solde، اللي كيمشي ب 500 عند اواني المرجاني غتاخذوا هذا على 4 فقط 350 درهم، 350 درهم. وبالنسبة لل client اللي بغى هذا على 3، على 3 pièces، حتى هو مانسان سميتو، عنده الغطايه كذلك حتى هو، هي اللور كيتغطى. هادو كلهم صناعة تركيه، made in Turkey. على 3 في ثمن خيالي فقط 250 درهم. حتى هو هذا راه مزلج، يعني ما تخافوا لا مصدى لا والو، مزلج. المرجاني راه معروف ب la qualité، ما كانش مزيان راه ما غيدخلش للمحل. top ديال la qualité. هذا اللي على 4 promotion فقط 350 درهم، كان كيمشي ب 500 درهم، دابا 350 درهم. واللي على 3 فقط 250 درهم. ودائما مع الجديد، الجديد يا سيادنا ثم الجديد. جبنا لكم هاد طحانه لاكور original، لاكور original ديال اسبانيا، 24 24، يعني 24 عام، 24 شهر، يعني عامين ديال la garantie. استسمح، فيه 24 pièces، top ديال la qualité. راه غادي نفتحوه تشوفوه معنا. الثمن ديالو خيالي خيالي خيالي، فيه كل شيء، فيه العصاره ديال الليمون، الكيسان ديالو incassable، والموتور خا ديرو في السطل ديال الماء ما تيتحرقش. top ديال la qualité. ال moteur ديالو، ال design ديالو رائع. ومعاه هذه هي الامتياز اللي في هذا، عنده العصاره ديال الليمون كتخدم فيه هاي، يعني لاكور original، العصاره ديال الليمون تتخدم فيه، ماشي بحال الموديلات الاخرين العصاره ديال الليمون تتخدم وحدها، تقدر تخدمها بيد. هذا تتخدم فيه في عصارة ديال الليمون، فيه طحانه ديال العطريه، فيه كذلك يا سيادنا باش ما نطولوش عليكم بزاف، في هذه العصاره ديال الليمون تتخدم. هذا الكاس ديال العصير 1.25 في la capacité ديالو. فيه هذه ديال العجينة طلع بها مثلا العجينة ديال البغرير. وفيه كذلك هذا فيه جوج استعمالات، يمكن ديروا les tranches او les juliennes، واحد disque فيه من ال inox. وفيه هذا الموس هذا يمكن تخدموا الكفتة، ديروها hachoir كذلك. هذا روبو جامع كامل مكمول، وعند اواني المرجاني غتاخذوه بثمن خيالي وب la garantie، ماشي 700 ماشي 600، فقط 500 درهم. vraiment رائع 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 جدا. وبالنسبة les clients اللي بغاو صالونشي ديال la France، حتى هو متوفر كذلك، حتى هو فيه كل شيء. الحاجة الوحيدة اللي ناقصه، لان كيلزمنا نكونوا واضحين، الحاجة الوحيدة اللي الفرق بين هذا مع لاكور، لاكور فيه العصاره ديال الليمون كتخدم، هذا فيه عصارة ديال الليمون ولكن تتخدمها بيدك. والثمن ديالو حتى هو راه خيالي فقط 400 درهم. صالوشي ديال la France، la qualité ما تناقشونيش فيها، لانه vraiment top ديال la qualité. تاخذ فيه la garantie، يعني تاخذ من عند المرجاني وانت tranquille. ça marche ديالك، ça marche pas ديالنا. هذا تا هو من ال qualité الممتازه، فقط 400 درهم. وبالنسبة les clients يا سيادنا اللي كيسولونا المرجاني، بغينا مولينكس اصلي، مولينكس made in France، صنع في فرنسا، جبناها لكم. وبثمن حتى هي راه جد ممتاز. كانت كتمشي ب 600 550، دابا فقط 500 درهم. صممت لتدوم. وبالنسبة les clients اللي كيسولونا على الطحانات اللي الكاس ديالهم زاج بحال الشكل هذا، كاس ديال الزاج وكاس ديال العطريه وطحانه ديال الثلج، مازال كاينه عند اواني المرجاني ماس هوم ماستر. الثمن ديالها فقط 190 درهم، واللي ما فيهاش الطحانه ديال الثلج ب 180 درهم. يعني راه كل شيء متوفر الحمد لله. والهمزة الهمزة الهمزة عند اواني المرجاني هي هاد les casseroles، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، الرويال، la marque رويال، top ديال la qualité، made in Turkey، اللي كانت كتمشي ب 270 درهم، عند اواني المرجاني في هذا ال week-end غتاخذوها فقط 200 درهم، فقط 200 درهم. خمسة ديال les casseroles ب 200 درهم، هذه متوفرة بكثره، ما عندكش مشكل. جيتي اليوم غدا من بعدو تاخذها باذن الله تعالى فقط 200 درهم، خمسة ديال les casseroles. وعندنا لكم سيادنا الكرام الكوكوط اللي من الجرانيت، top ديال la qualité، 7 يترو، كانت كتمشي ب 650، هادي غتاخدوها دابا عند اواني المرجاني فقط 500 درهم. 7 لتر، الحجم الكبير، عريضة ممتازه، الجرانيت ديالها جد ممتاز، la marque ديال la France، ثقيله، غتجيو تهزوها راه ثقيلة ما شاء الله، والثمن فقط 500 درهم، ارخص كوكو. ودائما سيادنا الكرام ال hachoir، بالنسبة لل hachoir هذه بالضبط بقات فيها colis وحده، يعني تقريبا بقاو فيها 8 ديال les pièces، trois boules، واحد جوج ثلاثه، المواز ديالها القشار ديال التوب. هذه ماركة ممتازه، راه الناس جربوها، كانت كتمشي ب 300 درهم، دابا 200 درهم. هذه بقات فيها كمية جد محدوده. وبالنسبة لل clients اللي كيما نقول بغاو hachoir ديال الزاج، عند اواني المرجاني فقط دابا 100 درهم. دوزنا في الفيديو اللي قبل ب 120، دابا 100 درهم. hachoir ديال الزاج معها جوج ديال المواس ب 100 درهم، inox جوج يترو ب 150 درهم، inox 3 يترو 180 درهم. كاينه كذلك inox 3 يترو، deux boules 3 يترو، جوج ديال les boules 3 يترو وخمسة د المواس وطراب، باقا عند اواني المرجاني لا كوسينا ديال اسبانيا promotion، باقا ب 200 درهم فقط، 200 درهم. وبالنسبة للناس اللي تيسولوا على العصاره الليمون، عادة هي كذلك لاماكوم، ماركة ما نحتاجش نشكرها، لاماكوم ماركة très connue، top ديال la qualité، vraiment عصارة ممتازه، الموتور ديالها ثقيل. هذه الصغيرة دايرين فيها ثمن جد ممتاز اللي هو فقط 120 درهم. وكاينه كذلك يا سيادنا هذه الكبيرة ديالها، هذه الحجم الكبير، حتى هي la marque لاماكوم، فقط 130 درهم. كنهضروا على ال top ديال la qualité، 130 درهم. هادشي راه كلشي garantie الحمد لله. شي حاجة ما راه كاين ديال 100، كاين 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 كاين، ولكن شي حاجة اللي غتحشمنا مع الناس ما عندنا ما نديرو بها. بالنسبة كذلك ال batteur، هذا احسن batteur عندي، يعني احسن batteur وارخص batteur، ماشي ديال 50 درهم، هذا تيدير 60 درهم، ولكن راه vraiment vraiment ما jamais شي client تشكى منه، top ديال la qualité. هذا راه مازال متوفر وفقط 60 درهم كتاخذ batteur ديال بصح، اللي normalement الثمن ديالو يمشي ب 80 درهم، ولكن هاد اواني المرجاني la qualité والثمن رائع جدا، فقط 60 درهم. وبالنسبة كذلك أيها الزبناء الكرام، أيتها الكريمات، كنحاولوا نختصروا، راه كاين بزاف بزاف بزاف. بالنسبة les thermos، هاد الشكيلات اللي كتشوفوا كلهم متوفرين، الشكل اللي عجبك لالا كذلك متوفر. جوج ديال les thermos بأرخص ثمن عند أواني المرجاني فقط 120 درهم، 120 درهم. وال clients بزاف كيسولونا على الفراح، جبنا لكم سيادنا هذا الفراح ديال لاماكوم وبثمن رائع وجميل، بالنسبة للمسمان، بالنسبة للبطبوط، بالنسبة للحرشه، ومع ال spatule ديالو. ها هي، راه هي اللي مدرقه علينا الحرشه، حيدي انتيا، حيد. ها الحرشه، ها البطبوط، ها المسمن، التبرعي ليا نعامس مع راساتك، وفقط 80 درهم، 80 درهم الفراح. ولننتقل الى الكيسان ديال العصير ديال اتاي، جبنا لكم هذا الشكيل هذا، موديل جديد جميل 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 متموج، ها شي كيبان فيه دوك المويجات، يا سلام. عند اواني المرجاني ستة ديال الكويسات في هذا الشكل هذا فقط 40 درهم، la marque لاف، qualité ممتازه، ما كيتضببوا ما والو. هذا 40 درهم هذا الموديل. وكاين كذلك هادو اللي برجيلات، هادو مضلعين، la marque ممتازه، تا هما فقط 40 درهم، 40 درهم. ودائما زملائنا الكرام، مع العروض المميزة والرائعه جدا، جبنا لكم هاد الباكيه، جوج كيسان كانوا كيمشيو ب 30 درهم، هانا لالا دابا فقط 20 درهم. جوج ديال الكيسان من 30 درهم، 20 درهم يا مدام. شيء. وكذلك يا الزملاء الكرام، ايتها الكريمات، ستة الكيسان وكاس ديال العصير كبير كيهز اكثر من ايترو، en promotion فقط. شوف المرجاني والله غيهرس الثمن في هذا ال week. هادو déjà تحطوا الاسبوع اللي فات ب 50 درهم، دابا المرجاني غيدير لباباهم 40 درهم، فقط 40 درهم، وفي هذا ال week-end وبس، في هذا ال week-end وبس. غراف وستة الكيسان 40 درهم. وبالنسبة لل clients اللي بغاو 12 كاس يا سيادنا، top vraiment غزالين ما شاء الله، 12 كاس فقط 50 درهم، 50 درهم. وهاد الكيسان، شوف شوف شوف، هذه ديما كنأكد عليها في اي فيديو، تقشر كاس جي خذي 10 في هادو ديال 60 درهم، ديال 60 درهم. الا تقشر كاس جي خذي باكية كامله، راه فيهم الشكيلات، فيهم الريشة وفيهم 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 هذا الشكل كذلك. هذا 60 درهم يا سيداتي. وكاين كذلك هذا يا سيداتي في النقري وفي الذهبي فقط 60 درهم. قلت لك الا تقشرت بياسه جي خذي باكية من عند الحاج المرجاني. يا سلام. الجديد، الكاس الكبير اللي كيهز ايطرو ونص كان ب 20 درهم، دابا فقط 15 درهم، 15 درهم، 15 درهم. كاس ديال العصير كبير وطويل، ها كيهز ايترو ونص، ها ايترو ونص، فقط 15 درهم. وعادت اليكم الصلاديه الرائعة اللي كتمشي ب 20 درهم وحدها، خديتي مع ستة زليفات assorti مع بعض فقط 50 درهم. صلاديه جميلة وستة زليفات، ستة طبيصلات pardon، فقط 50 درهم. وبالنسبة les clients، هذه داماي الاصلية الالمانية يا ايها السادة الكرام، بقات فيها فقط الرابعه، سارعوا قبل النفاذ، راه الثمن vraiment خيالي. السوق راه بقى فيه غير ال deuxième، ال première راه قال bye bye. فقط 500 درهم، ماشي 600 درهم، 500 درهم كتاخذ الالمانية الاصلية وال pièce de rechange gratuite معاها. هذا اليكم، هذا محبوب الجماهير. تخيل معايا، هذه سكريه وديال les mouchoirs، papier mouchoir، وهذه تقدر ديرها bonbonnière ولا ديال المعلقات ب 23 درهم، 20 درهم، حصريا عند اواني المرجاني. ودابا دزنا سيادنا للبديع. الناس اللي تيسولونا، هذا الحجم الكبير 25 درهم. كاين عندنا كذلك يا سيادنا هاد الطبيصلات حجم متوسط، 4 فقط 50 درهم، 4 ب50 درهم. كاين هاد الشكل كذلك، 4 ب50 درهم. كاين هادو يا سيادنا، 3 ب50 درهم، 3 ب50 درهم. وكاين كذلك يا سيادنا هذا الفنجان، الحجم الكبير 7 دراهم، والحجم الصغير عليه واحد شوية حتى هو قهوة حليب صغير شي شوية فقط 6 ديال الدراهم. والجديد هو هاد الغزالين، هاد الشكيلات الرائعين، فقط 4 ديال الدراهم، 4 الدراهم، 4 دراهم هادو. وعندنا كذلك هادو شكل ممتاز رائع جدا، هادو 6 فقط 50 درهم، 6 ب50 درهم. وجبنا لكم كذلك يا سيادنا يا كرام هادو 25، 3 ب60 درهم، 3 فقط 60 درهم. وعندنا كذلك هاد الشكيل هذا قرب يسالي، هذا في هذا الخطيط هذا 3 ب60 درهم. والجديد اللي جا كذلك، الناس كانوا كيسولونا عليه بزاف، هو هذا الحجم هذا، حتى هو راه فيه ثمن ممتاز، 6 فقط 40 درهم، 6 ب 40 درهم. والطبيصلات اللي بزاف ديال الناس كانوا كيسولوا عليهم، هما جاو متوفرين دابا الحمد لله في المحل فقط. 50 درهم، 6 ديال les pièces، 6 ب 50 درهم، 6 ديال les pièces 50 درهم. ديالهم كبير simple. هادو فقط 6 ديال الدرهم ونص، 6 درهم ونص. وجا كذلك هاد الصلاديه، هذه صغيرة شوية مقارنة مع الاخرى، فقط 15 درهم. هذه صلاديه صغيرة متوسطه نقدروا نقولوا، فقط 15 درهم، 15 درهم. وجبنا لكم كذلك هذا الممتاز، هذا تيدخل الفران بطبيعة الحال، هذا ممكن تدخلوه الفران. حجم ما غنقولوش كبير بزاف صراحه، هذا حجم متوسط، ما كبيرش ما صغيرش، والثمن ديالو فقط 13 درهم. 13 الا خديتي جوج ب 25 وربعه ديال les pièces ب 50 درهم. هادو اربعة ديال les pièces فقط 50 درهم عند اواني المرجاني. هادو ثقال وغلاض، يعني هادو دخلهم من الفران ما كاينش مشكل، هادو بالضبط ديال الفران.